الصبر حصن الفتى والسور إذا ألمت بك الأحزان، فاصبر لحكم القضاء المزبور، واقنع بقسمات عظيم الشان، ومن رضي بالقضاء مأجور، وسلم الأمر ما يهتان، وكل ماضي شاهد زور، وغايته أنك ابن الآن، فلو كشف لك غيط المستور ما اخترت غير الذي قد كان، فاحذر تكون بالطمع مغرور، إن الطمع غاية الخسران، ولا تمنى لما في الدور أو في خزائن بني عثمان، فأين قيصر وأين سابور، وأين كسرى أنوشروان، وأين تبع وأن تيمور، أين الملوك من بني مروان، الكل تحت الثرى مقبور، والملك للواحد الديان، فكم مالك بعته مسرور، واصبح كأن لم يكن قد كان، انظر إلى قصة المنصور، أتوا بغتة إلى البستان، والشمس قد مزق الديجور، بالنبل والسيف والنيران، وأخرجوا منها مأسور، وكان في العز والسلطان، فلا نفع عبد مسرور، ولا السماوي ولا مرجان، طمس على الجاري والمجرور، لما قضى أمره الرحمن، وثق بمن احتاج بالنور، وافلت يديك من عرى الإنسان، وسورة الواقعة والطور تنبئ كما يفعل العصيان، إن شئت تبقى الزمن مجبور، فثق بمن أوجد الأكوان، وادعوا في ظلمات الديجور، والدم فوق الخدود ألوان، أن يجعل الذنب لك مغفور، ويا أختم العمر بالرضوان، بجاه من في الكتب مذكور، الطور سيد ولد عدنان،
صلى عليه ما شدا الشحرور وما تثنت غصون البان والآل من فضلهم مشهور وحبهم جاء في القرآن وحبهم شرط في الإيمان. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى. صدق الله العظيم.